اقطع البتيتة مكعبات واقليها بالزيت. هاي بزاليا، جزر، فلفل احمر، فلفل اخضر، جزر مسلوق نحمسه بالزيت، حمس الجزر كلش زين، خلي وراه الفلفل حمسه، بزاليا حمسها هم شوية. هاي الدجاج خليله ملح، خليله ثوم مطحون كلش يصير طيب من الثوم، خلي عليه بصل، خلي عليه كاتشب وشطة حارة. هاي الحلاوة نحمسها، نخلي عليها هيل، خلي التمن، خلي عليها المي، خليت لها ملح وبهارات. هنا أنا سويتها بالبيت كلش طيبة. هذا الدجاج حمسناه صار كلش حلو شكله. استوى التمن، هاي خلي على التمن الشغلات كلش طيب صار. بريانة وخلينا وياه روبة كلش يخبل صار.